امتحان شهادة مرحلة تعليم الابتدائي دورة ماي 2013. هذا اللي درته لكم من قبل، بصح بصراحة خطأ في la vidéo، راح نعاودو. من بداية la vidéo اعزائي التلاميذ، ما تنسوش تدعموني باعجاباتكم، واللي اول مرة يدخل القناة ما ينساش يضغط زر الاشتراك اللي راهي موجود اسفل la vidéo ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. هيا نبداو مع بعض. les madeleines، اليوم راح نتعرفوا على وصفه، une recette، كيفاش نطيبوا les madeleines. Casse 3 œufs dans un saladier. Bien les battre avec un fouet. Ajoute 200 g de sucre et un verre de beurre fondu. Verse doucement la farine et mélange le tout avec une spatule. Remplis à moitié les moules beurrés avec la pâte que tu as préparée. Mets les moules dans le four chaud et laisse les petits gâteaux cuire pendant 15 minutes. واش معناتها؟ Casse 3 œufs dans un saladier، كسر ثلاث بيضات في saladier، وعاء اللي نديرو فيه السلطه. Bien les battre avec un fouet، خلطهم مليح ب fouet. Ajoute plutôt 200 grammes de sucre et un verre de beurre fondu. أضف 200 غرام تاع سكر وكاس تاع زبدة ذائبة. Verse doucement la farine et mélange le tout avec une spatule. صب بالعقل في la farine، طحين، et mélange tout avec une spatule، وخلط كلش ب spatule. Verse doucement plutôt, remplis à moitié les moules beurrés avec la pâte que tu as préparée. Remplis à moitié، عمر في النص les moules اللي راهم مدهونين، دهناهم بالزبدة من قبل، avec la pâte que tu as préparée، نعمروها للنص بالعجينة اللي خدمناها، اللي درناها مع بعض. Mets les moules dans le four chaud et laisse les petits gâteaux cuire pendant 15 minutes. دير les moules في four سخون وخليها طيب لمدة 15 دقيقة. Compréhension de l'écrit. Nomme deux ingrédients de cette recette. أعطي اسماء المكونين من هذه الوصفة. هنا واش شفنا؟ Casse 3 œufs dans un saladier، كسرت ثلاث بيضات في saladier. كاين البيض، كاين ajoute le sucre، le beurre fondu، نقولو de toute façon la farine. عندنا نديرو حنايا حاجة سهلة، نديرو la farine، le sucre. ولا ما تعرفوش، يعني ديما نبداو لكم le sucre ولا le sel، الملح ولا السكر، ثم بدو. Coche la bonne réponse. دير في علامة ولا دير croix في الإجابة الصحيحة. Je mélange les ingrédients dans un saladier. Je mélange les ingrédients dans le four. انا نخلط les ingrédients في saladier، في وعاء هذا اللي نديرو فيه السلطه، جي c'est récipient هذاك. Je mélange les ingrédients dans le four، ولا نخلط les ingrédients، المكونات في الفرن. حنا كنعرفوا بلي ما نخلطوا المكونات في الفرن، نحطوا فرينه داخل الفرن ولا البيض داخل الفرن، non، نديرو في saladier. مالا هذه هي الاجابة الصحيحة. نروحو سؤال ثالث، قالوا لنا؟ Relève du texte l'antonyme de froid. استخرج من النص ضد كلمة froid. Froid بارد. حنا باللغة العربية بارد ضده وشنو هو؟ ساخن. ساخن، قلنا قبيلة عفسة سخون. Mets les moules dans le four chaud، في فرن ساخن. مالا froid contraire تاعها chaud، كما راكم تشوفوا. واش قالوا لنا؟ Écris la phrase suivante à la deuxième personne du pluriel de l'impératif. أنا من قبل plutôt réécris la phrase suivante en commençant par il faut. قال لك اكتب، عاود اكتب الجملة الآتية يعني دوكا تبدا il faut. Casse trois œufs dans un saladier. Il faut، حنا نتوما قريتو il faut و il ne faut pas يجو موراها. دايما دايما مور il faut، il ne faut pas، il y a un verbe à l'infinitif. L'infinitif يجي verbe à l'infinitif، معناتها يجي فعل ماشي مصرف. دوك هنا واش عطاولنا؟ شوفوا هنا قالوا لنا casse 3 œufs dans un saladier. كسر ثلاث بيضات في saladier. Le verbe casser. Casse 3 œufs dans un saladier. Casse. دوك حنا هذا نرجعو راهو مصرف. دوك نشوفو واش من الوقت اللي مصرف في ال verbe casser، نعرفوه مع بعض، درناه من قبل بصح نحاول نديره لكم. راهو كيفاش نرجعوه باش يولي à l'infinitif؟ هاو خلاص بال e. مالا يولي casser ER. نروح نكتبو il faut casser، وتكملوا تكتبوا الجملة تاعكم normal. Il faut casser 3 œufs dans un saladier. كيما راكم تشوفوا. دوكا واش قالنا؟ Écris la phrase suivante à la deuxième personne du pluriel de l'impératif. أول قاعدة لازم تعرفوها. لازم تعرفوا شنو هي la première personne, la deuxième personne, la troisième personne, la quatrième personne, etc. كتبوا قبل les pronoms personnels تاعكم. Je مع je هي الأولى، tu هي الثانية، il و elle هي الثالثة. رانا نشوفو حنا دوكا هادو ثلاثة راهم المفرد. Je هي أنا، tu هي أنت ولا أنتي، حاجة مفرد. Il و elle هي هو وهي، حاجة مفرد. هذه بينا le singulier. واش نسموهم هادو؟ نسموهم la première personne du singulier, la deuxième personne du singulier, la troisième personne du singulier. دوكا نروحو نديرو خط هكا ونعاودو 1 2 3. دوكا الجمع le pluriel. واش يبيننا دوكا؟ Nous نحن رانا جماعة، vous أنتم راكم جماعة، ils هم راهم جماعة، elles هن راهم جماعة. مالا nous c'est la première personne du pluriel, vous la deuxième personne du pluriel, il avec s, elle avec s la troisième personne du pluriel. هادو لازم نعرفوهم. حنا واش قالوا لنا؟ L'impératif. Donc نروحو l'impératif. شنو هو le présent؟ نتوما قريتو le présent de l'indicatif. حنا عندنا في شنو نتوما la valeur مازال باش تلحقوا لها. المهم le présent de l'impératif. هذا ال présent de l'impératif واش يبين؟ يبين l'heure الامر، يبين لنا الامر كما راكم تشوفوا. دوكا هو يتعرب برك مع ثلاثه، يتعرب برك مع ثلاث ضمائر. Les trois pronoms personnels هما عنده tu وعنده nous وعنده vous. يتعرب مع la deuxième personne du singulier و la première personne du pluriel و la deuxième personne du pluriel. هذا مع من يتصرف le présent de l'impératif. دوكا زعما حنا نديرو دوكا le verbe verser اللي مدوه لنا. Le verbe verser كيفاش نديرو؟ اول حاجه les terminaisons ER. درت لكم من قبل درس l'impératif تلقاوه في قائمه التشغيل خاصه بسنه 5 ابتدائي تلقاوه. دوكا درنا مع les terminaisons مع tu هي E، حنا عندنا مع tu ES، بصح مع ال présent de l'impératif هي E، ومع ال présent de l'indicatif ES، بصح تاع l'impératif E. مع nous تبقى كيما تاع présent normal ONS، مع vous EZ. هادي حفظوها. دوكا واش نديرو؟ نحو ال ER هادي ونكتبو الفعل تاعنا هكا، ونروحو نديرو les terminaisons تاعنا. Tu verses, nous versons, vous versez. بصح هو كي هو يبين لنا الامر، يبين لنا l'ordre، و l'ordre ما نقولوش انت اغلق الباب، حنا l'ordre نقولو directement، نقولو غير الفعل، نقولو اغلق الباب، ماشي نقولو اي انت اغلق الباب، اغلق الباب. دوكا حنا نحودو للضمائر. افتح الباب، اغلق الباب، هنايا verse ماشي انت تصب، يعني هو يبين الامر. يعني de préférence نديرو نجبدو منه غير الفعل، هادو يتنحاو نعربوهم في مسوده ونجبدو منهم هادو. دوكا واش قالوا لنا؟ قالوا لنا réécris la phrase suivante à la deuxième personne du pluriel de l'impératif. La deuxième personne du pluriel. وين راهي؟ هاوليك pluriel، وين راهي la deuxième؟ هاي ليك هي vous، وهنا وين راهي vous؟ هاي ليك versez EZ. شوفوا هنايا قالوا لنا écris la phrase suivante à la deuxième personne du pluriel de l'impératif. هنا مدوها لنا بلا la deuxième personne du singulier، مدوها لنا ب tu، tu خلاص verse verse. حنايا نرجعوها la deuxième personne du pluriel. وشنو هي la deuxième personne du pluriel؟ هي هاي ليك، هاوليك هذا مفرد. نروحو للجمع، وراهي الثانية، واحد، زوج، هاي الثانية هي vous. نروحو présent de l'impératif تاعنا vous versez ez. نروحو نكتبو حنا عندنا versez، يعني كان مع واحد قال له verse doucement la farine، mélange le tout. قال له صب بالعقل، فرغ بالعقل la farine وخلط من بعد، خلط كلش من بعد. Versez doucement la farine et mélange le tout. انتم، ولا يقدر هذا واحد كبير يقول له باللي يقولوا له vous، واحد كبير يقول نحترمه يقول له vous، ولا يقدروا يكونوا جماعه باش يفرغوا la farine بالعقل. نروحو دوكا la sixième question. واش قالوا لنا؟ Complète la phrase suivante، اكمل الجمله الاتيه. Laisse les petits gâteaux cuire. نتوما اول حاجه ديروها عندكم laisse le، les ولات le كما راكم تشوفوا، petits avec s، gâteaux avec x. واش ديروا نتوما؟ روحوا نحو ال s ونحو ال x. تشوفوا s نحوها، تشوفوا x نحوها. عطيت لكم بعض الكلمات، درت لكم من قبل ال pluriel وال singulier، عطيت لكم بعض الافعال اللي لازم ما تنحولهاش ال x ولا تنحولهاش ال z، عفوا، بعض الاسماء، روحوا تلقاوهم. Le petits نحينا ال s، gâteaux نحو ال x. كيما راكم تشوفوا واش تولي؟ Le petit gâteau cuire. ها كيما راكم تشوفوا. نروحو دوكا production écrite، وضعية إدماجية. Maman veut faire de la confiture d'orange, mais elle ne connaît pas la recette. Rédige-lui la recette dans un texte de 3 ou 4 phrases. N'oublie pas d'utiliser la deuxième personne du singulier, le temps de l'impératif. واش قال لكم؟ Maman veut faire de la confiture d'orange. ماما حبت تدير مربى البرتقال. Mais elle ne connaît pas la recette. لكنها لا تعرف الوصفة. Rédige-lui la recette dans un texte de 3 ou 4 phrases. انت انشئ، يعني اكتب لها الوصفة في نص يتكون من ثلاث إلى أربع جمل. N'oublie pas d'utiliser، ما تنساش تستعمل، la deuxième personne du singulier. وين راهي la deuxième personne du singulier؟ معنا راهي ال singulier، احنا المفرد، واحد، زوج، هي tu. Tu. واش قالوا لنا؟ Le temps de l'impératif. شفنا l'impératif مع بعض، قلنا مع راح نديروه مع tu، بصح هذه tu تستثناها. نتوما واش ديروا؟ نتوما تبعوا المنهجيه تاع النص. عطاو لكم هنا، شوفوا، دالكم واحد، دالكم ارقام ثلاثة، أربعة، هكا بالترتيب. نتوما كيف كيف روحوا كتبوا واحد. اول حاجه ما تنساوش تكتبوا le titre. نروحو نكتبوا production écrite. Production écrite كما راكم تشوفوا. دوكا دقيقة، دوكا واش نديرو؟ نكتبو الارقام. اول حاجه plutôt ما كتبناش le titre. واش حنديرو حنا؟ واش قالت لك؟ واش قال لك؟ La maman حبت دير la confiture d'orange، حبت دير المربى البرتقال، حبت دير مربى البرتقال. سمحوا لي بغيت نسقم l'image. حبت دير مربى البرتقال. حنايا نكتبو la confi، مش نكتبو maman حبت دير المربى البرتقال، نكتبو la confiture كما قالوا لنا هما، la confiture d'orange، مربى البرتقال. هاني كتبنا دوك العنوان. اول حاجه واش نديرو حنا في مربى البرتقال؟ نشوفوا واش مدلكم هنايا. نروحو قبل la boîte à outils. مدلكم هنا un petit tableau، عطاو لكم les verbes couper. Couper معناتها يقطع، ajouter معناتها يضيف، éplucher معناتها يقشر، cuire معناتها يطبخ. سمحوا لي برك. Mélanger معناتها يخلط كما نقولوا حنا. De l'eau الماء. Des oranges البرتقال، du sucre السكر، une casserole الكسرونة، une cuillère ملعقة، un couteau، couteau سكين. كيما راكم تشوفوا، اول حاجة احنا واش نديرو؟ نعرفوا باللي نروحو نقشروا التشينه، بعد نقطعوها. واش نقولوا؟ نروحو نشوفوا نقشر، le verbe éplucher. نرجعوه l'impératif، كيفاش يولي مع tu؟ واش درنا؟ واش ولا؟ Verse بال e، épluche، épluche. واش نديرو؟ Les oranges. قطع التشينه، نتوما بلا ما تحدوا شحال، ديرو directement قشر، عفوا، التشينه. Épluche les oranges، puis استعملوا puis، بعدا coupe. نستعملو دوكا نقطعو التشينه. كيفاش نقطعو التشينه حنا دوكا؟ كيفاش نقطعو التشينه؟ عندنا عطاونا couper يقطع. بعد واش نقولو؟ Puis coupe. بلا ما نعاودو نكتبو puis coupe les oranges، directement نقولو puis coupe les، يعني les oranges. نعوضوها ب les، درت لكم من قبل هذا الدرس. Puis coupe-les avec باستعمال un couteau سكين، باستعمال avec un couteau. كما راكم تشوفوا، هذه هي المرحلة، العملية الاولى. دوك نروحوا للعملية الثانيه. انا دوكا رانا قشرنا تشينا وقطعناها بالموس. دوكا واش نديرو؟ دوكا نحطو هذه تشينا، نحطوهاش، مدونا هنا، مدونا كاسرول، مدونا كاسرونه، ما نستعملو casserole. Mets، le verbe mettre. نديرلكم هنا، استرقوا شوية من النص. Mets، عطاكم mets les moules ضع، mets les oranges برتقال dans une casserole. هذه العملية الثانية. العملية الثالثة، واش قالوا لنا؟ واش نديرو دوكا؟ عطاونا le verbe ajouter. Ajoute، ajoute. نتوما حبيتو تقولوا حنا دوكا واش نزيدو على المعجون البرتقال؟ نزيدو له السكر ولا الماء؟ حنا دوكا واش نزيدو؟ نقولوا ajoute du sucre et de l'eau. ها نضيف السكر والماء، de l'eau، du sucre، ولا نقولوا du sucre et de l'eau. كيما راكم تشوفوا، ها ليك la boîte à outils. ها درنا couper، درنا éplucher، درنا ajouter، درنا de l'eau، درنا du sucre، les oranges درناهم، كاسرول درناه، couteau درناه. واش بقى لنا؟ بقى لنا cuire، بقى لنا mélanger، بقى لنا une cuillère. دوك نشوفو عندنا دوكا درنا السكر، درنا الماء. واش نديرو دوكا؟ راح نحطو هذه la casserole، نحطوها فوق النار. واش نستعملو؟ نستعملو كيف كيف le verbe mettre. هذا لازم تسحقو بزاف فوسمو mets، présent de l'impératif ولي mets le mélange الخليط تاع هذه تنستعملوها بزاف sur le feu. Mais حبسو، mais هنايا ما قلناش بنخلطو الخليط، لازم نخلطوه. واش نديرو؟ نعاودو نحوها. Ajoute du sucre et de l'eau، ديرو فاصلة من نكملوها، puis mélange، le verbe mélanger. هاوليك انا درناه mélange les، يعني على السكر والماء ولا داك الخليط les avec. هنا نشوفو، هنا عطاونا هنايا نستعملو une cuillère، avec une cuillère ملعقة، avec une cuillère ملعقة. من بعد المرحلة الرابعة واش نديرو؟ الأخيرة، نحطو هذاك الخليط فوق النار ونخلوه يطيب لدار 15 دقيقة هكا. Mets le mélange sur le feu. هنا درنا، non، c'est bon، بقينا le verbe cuire. Puis ولا نقولوا et laisse le cuire. هما واش قالوا هنايا؟ Laisse les petits gâteaux cuire pendant 15 minutes. Laisse le cuire pendant 15 minutes ولا نقولوا 30 minutes. هما قالوا لنا 15 minutes، معليش نقولوا 30 minutes. ولا ما تعرفوش la recette تقدروا ديروا n'importe ingrédient، تقدروا ديروا اي مكونات. نروحوا دوكا نقراو الوضعيه تاعنا، واش قالوا لنا. Production écrite: la confiture d'orange. Épluche les oranges, puis coupe-les avec un couteau. Mets les oranges dans une casserole. Ajoute du sucre et de l'eau, puis mélange-les avec une cuillère. Mets le mélange sur le feu et laisse-le cuire pendant 30 minutes. واش قالوا لنا؟ واش درنا عفوا؟ Épluche les oranges, puis coupe-les avec un couteau. قشر التشينة، قطعها بالموس. Mets les oranges dans une casserole. ضع البرتقال في كاسرونة. Ajoute du sucre et de l'eau, puis mélange-les avec une cuillère. أضيف السكر والماء، بعد خلط كاع المكونات بملعقة. Mets le mélange sur le feu et laisse-le cuire pendant 30 minutes. ضع الخليط فوق النار وخليه يطيب لمدة 30 دقيقة. ان شاء الله تكونوا تلاميذ سنة خامسة ابتدائي تبعتوا معايا وفهمتوا معايا خطوة بخطوة. نتلاقاو ان شاء الله في اختبار جديد. ولا عجبتكم la vidéo، ما تنساوش تدعموني باعجاباتكم، وان شاء الله نتمنى التوفيق للجميع والنجاح للجميع ان شاء الله، وركزوا وكل شيء يجي سهل، ومع السلامة.